سلام تخزاتلت نايزا channel كميك أنيخم انكوع بدحان متصاخم نبزا channelنا حدش تزخنكم دما سبسكرايب بمقبار نايزا channel بيت السبك تكونوا نعدمكم نيلو ما أنتي فيديو حيزة متإزلخو مالت دقنا كمي جيروم ناي مغوصار كإلاتهم منكم ناي مدمار كإلاتهم زعبيولو زمهارلو نشتي بعقمي عينت أقوابي حيزة متإزلخو نابو خبلكم إذا مجمرتا حيزيات زلخو زاريكم زلخو إذا بإيدي سرح كوابا عليا أبنا إيدا سرح تكون فعتيكم كن جاي أبا أمين إشتفتين لخو كابزن لعلي نفعت بلوزات سبات كم زلهم يتأمل مني كابزن لعلي تصب غيركم نهم تسرحوا ترى بلين جن أيدياوي تحسابين إشتيانه بعمل كافي لكم حد زي أخمية إذا ناي سوفتي مالتيو ودا ناي سوفتي بجلوجير على جيبيو زيها نورمال باكيا إذا هم يشتني تحتي نورمال باكي مالتي حجي تحسب كميو أبزي أتدمروا لا أبزي خونا له حجنا أبنت أبز أورز رأس قريب له مالكم حد خلته حمشته تدمروا كلته اندحر جيرالهم حموشة تدمروا كلته أبزيا زخانة كم زناي ملقوم قريبة له أنا أبنت أبزيا حموشة زلا حادة كلته ثلاثة أربعة حموشة جيرهم تدمروا أبزيا كلتها حادة كلته شو أبزي زلو يقطعوا مالتي عادة كلته ثلاثة أربعة خمسة شدشة شوعة كابزي بزي إنزلوا زقرب كلهم قدرسات قرص راسكا شوعة داليوم كم زي أكيرهم يلا جوا تعمل كلالن عزاناجع يتنيا إذا بزلوا مولكم زدلنا عينة مفكدة خنتك أم خلينا نعبنت ولا أنا كم زي دايز بالز أخلي كم زفاجولز مثل ويك أبالونجا أبكيزانا عفون زلو نجارات كنت أكمل خلينا كم زجرو عادة كنت ثلاثة أربعة حمشته أزيها عادة كلته يأتومو دحري كم زجرو يقطعوا تملس فلت مالتي كم زنا جبرندا دجاجمكم ما هو كله بتعمي عزنا جاي في حاجة تكنو مهارينا كمي جرنا قصرسات ندمر ريكنا مالتيو حاجي أبزيا تبي بلس دري كبر تبي بلس دري تبي بلس دري أبزيا خلنا ناتنا أتولى أبزيا خليك تأتويها كلته حاجة كلتا خدت أتويها كلتا أتيها نفوق أبزيها ثلاثة حادة كلتا ثلاثة حجب حسب قطعران كندي كويننا اللابتوب أكود الله قطعران حادة كلته هو ثلاثة نفوق أربعة حموشة كلتا تدمر ثلاثة كندي خون حموشة نفوق حجها أو تصينتين على خو تصين نفوق أربعة تدمر حموشة نفوق سفيتي اوكي ابزيا أربعة تختي خامونكم افتي حموشتومونكم دمير كتغلي كخت نغرني خا ازلك نفوق عبرات بب حد اوتير كهتت حادة كلته ثلاثة أربعة مولكم هاتي خلها افتي حنها
كندي حموشته خدتي يخبب بحده حدا نو أفتي أحنت حموشته وأدا 4 أتي خنديها دحنت جميلة كلتا سلسته عبراتة حموشته أوكي هدي قصرن سكن كندي كوينه حدا كلته حموشته كلتا مسبلكا كلتا مسبلكا سلسته عبرته حموشته شدشته شمونته شعته شمونته شعته 4 تدمر حموشته خنديو شعته نفعس تاكاليتي أجواب جماعة بسبيلو نايكدان إنا هنجبرا أبزي حموشته تدمر حدا أبكمز ورقة عينت إلا منيت سجبر كله أنت قال كيف هاي كدت إلا منيت جيري له حتى أبزي حموشته تدمر حدا ندحر صحيفنا حموشته سبيلو تقدمتي كم سوق نجبر كلته 3 4 حموشته تدمروا حدا حجنزي حدا 2 3 4 حموشته شدشته لهم أبزئة كان بتشاركوا العينة كتحفوه يخيل يوم قال إيتخاكم ومالتي أب 3 تدمروا حدا 2 3 تدمروا حدا 2 3 4 إلنا نقطرو شو أبزئة 4 يتصحفوا حتى كل جزء كابزقة لا قصري اندابرتعنا كنوصلهم كلنا زحاشيو كم زي أجرنا إذا خليتها جواب نسرحهم كنديسة حدا حموشته تدمروا حدا كديو تبلالا حجنا هيك حدا كلته سلسته أقرر وأقول 3 نفق كأخذك أبوته نفق يا عبرته 4 حموشته نسود أخذ حق تريني تدمروا حدا سكرينا حجي حدا كل حموشته تدمروا حدا كلته سلسته عبرته حموشته تدمروا حدا يخون حجي خندين بحنسب حدا كلته سلسته عبرته حموشته شدشته حموشته تدمروا حدا خنديو شدشته أبزي شدشته صح بيمان حزو بيمان صوفي بزي بيمان تصحف لك شدشته نفع تاسال سيتي أجواب كمان كم بخمزنا يسبيلو تسرح أجن قرف لي تبلا حجنا بنت عبد الراز كم زجرنا بعلنا تدمروا تصحفنا مش نهبون حجي أبزي 4 تدمروا شو مونت ندحر تصحفنا لهم أبزي تيجبروا إذا نسبيلو هاني شو مونت ندحر بقصر تصحفة بنت بخا 1 2 3 4 5 6 شو عدت شو مونت تشعت بالعلم نصحفلا نطبطات كيرنا تشعت حدا نصحفلا ما انت انقلتي فقر الدوم حدا غيرنا حدا نطبي شو مونت غيرنا شو مونت نطبي حجي ابزي 4 تدمروا شو مونت ندحر لنا كم زي اغيره 4 ابزي 4 5 اغيرهم يقرقروا لك 5 زلاته مالتي 4 تدمروا شو مونت حجي 4 تدمروا شو مونت تيجبروا أبا خلو نزل نطبطات 1 2 3 4
حموشة شدشة شوعة شمونت تشعة عصرت خلته يلوم أبزيا كم زي أجيرهم يصحفوها عند حرته جاجيوم زين عينت تاركول أب أكشن كان رغبن خلينا أب هولند نقمت مالتيو أب كله خمانة بسخونة أب ستيشنري قالت شيء طبيت متحفتي عيسى أنا هون يلي حاسب قلت يفو أب بلاستيك دمساس دخليو حجي زي أتعم دمساسيتي أنا أتعم ساعة أنا كم زجيرهم كدمسو سوق اليوم زخانة قلت يفو كدمساس خليو سلازم طبعتين زين بس قد أم خبركم دلي حج خاني تاسال سيتا الجواب نايم دمار كلينا تاسال سيتي الجواب مالتي حجي أبزيا كنديت بلنا لا 4 عبرات تدمروا شمونتا كنديت حجي نسرح يا كابزيا لنا عبرات تدمروا شمونتا بتي حديد أو حجزك كده فاهم جندهم 4 تدمروا شمونتا هندي وتصرن ما بزي حتصحفني خا 4 تدمروا حادك سلست عبرات حموشت شدشت شعات شمونت شعات عسرت حدا عسرت كلت 4 تدمروا شمونتا عسرت كلت ترى الجواب كم زماغنيزة له عينت قطرتات جيرنا أب كم زبور ويكاني أبزخون لما تنقر تقعنا مدمارن مفقاد كنا لما مدوم نخلينا إذا ولا أب فرج كمان بغليلو لقبلنا دخل عينتيو هجي أبزي حمشة تدمر 3 5 نعبنت جيرنا أبزي أشمونت 5 جبروع كلتا تدمروا كلتا 4 تدمروا 3 شوعة حادة تدمروا حمشة شدشة تدمروا 0 شدشة شمونت تدمروا حادة 9 ب5 أقام دا تزناقوا أخاد تبقوا يوكم مهارولنا هذه على عينة أقواب نيم دماريا هجي نجمر حمشة تدمروا 3 بلنا لكن دايم نوفو شمونت كلتا تدمروا كلتا 4 تدمروا 6 نفو 10 حادة تدمروا 5 نفو 3 تدمروا 0 3 تدمروا 0 6 تدمروا 6 نفو 10 غلطة 9 تدمروا 1 أجوها 9 تدمروا 1 10 نفو
زنا 4 مدبكون نايلو ما انتي اجابات نزيين مثلا 00 كلون مدمارن قصرتات مفقادن مخالن من لممادنيو اندحر فاتيو مو حنت عينت وسيلنا خابس خنطقمنا لينا اندحر تصلقو دسلچو متمسيلو ግን እንዳ አያየርና በገዛክን ድግፎም ከንሐግዞም ይግባ بتعمي أني لا يتصير لكم سلسلة خاتات لكمني أبقى تسأل بخالي فيديو حساب نرخب بسسنا